بسم الله. بعض مرات الوصفات كثيرة، بعض المرات الوصفات بتكون يعني بسيطة بس طيبة كثير. ليكو هالوصفة سريعة خفيفة ظريفة لطيفة. قطعت اللحمة شرحات، سخنت المقلاة، حطيت الشرحات وبعدين غمرتها بزيت الزيتون زي ما انتن شايفات. بخلط على السريع، بخلط على السريع، بحاول انا اخلط انها حبات او شرحات اللحمة تستوي معي من فوق ومن تحت. برش عليها ملح وبعدين تيك بتكون استوت معي. الملح طبعا دائما اخر شي. بهاي الاثناء انا كنت عاملة مسبحة، مديتها بالصحن وبعدين بشيل شوي شوي شرحات اللحمة بوزعها على سطح المسبحة. بتتاكل مع مخلل لفت، مخلل خيار، قثة، بتتاكل مع العيلة. صحتين وعافية. شاركني صبايا، حط لي لايك. صحتين وعافية، وشوفني على قناتي على اليوتيوب، في كتير معاي وصفات إن شاء الله حجيب لكم إياها. وصحتين وألف عافية.